Alors les copines, la tenue اللي شفتوني لابستها مقبلات هاي اللي كيفاش تجي من الداخل، soit هذا يتلبس comme حجاب، comme جبه هكا بالطباع، قندوره، ولا يجي هنايا كامل perlé حتى لتحت، يجي فيه هكا des fleurs. Et تلقاو تاني عندكم deuxième pièce يجو فيها des fleurs هنا، la même chose في les manches و des perles يهبلوا. ماما راني نوريكم من هي تشوف مليك عجباتك بصح قولي الحقيقه. تبادلوا. تبادلوا يا يما على يما، ديهم في زوج. وهنايا الرقبة ديالها تجي هكذا، voilà، بزاف شابه. نلبسوها، نزيدو نلبسو القطعة الثانيه. زعما هذه تلبسيها في الدار، يكون عندك عرض هكا بطبع، ولا كي تجي خارجه تزيدي حجابك ولا العباية تاعك هكا من الفوقه، تنغلق هنايا، trop classe، وتزيدي غير le foulard ديالك من الفوق. شوفي لي الجمال. واو. شوفي للاناقه. وماما روحي دني عطينا غير يما ونعرفها، نحتها لي sur place. بصح ال bleu vert تاني هبل. هي ماما اي حاجة تشوفها عندي تعجبها، ماشي شرط تكون شابه كتار ولا، parce que نقول لها غير هذه تا شابه. شوفوا ال bleu vert تاعها يهبل. La même chose, le même principe، في les manches تلقاوه perlé، فيها des fleurs. C'est magnifique, c'est très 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 joli. Voilà، كون عندك عرضات تلبسيها، تلحقي تنحي، تقعدي غير بهديه من تحت. نهبط لكم شويه. هايليك تهبل، très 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 jolie.